مرحبا بكم في هذه الحصة. إذا في هذه الحصة إن شاء الله غنشوفو تصحيح فرض منزلي كيتناول لي زيكواسيون لي زينيكواسيون دو سكوند دوغري طابلو دو سين. دونك الدرس هذا مهم بزاف لأن كنحتاجوه في البكالوريا وكنحتاجوه في السنوات الأولى بكالوريا والثانية بكالوريا، وشي حاجة اللي هي مهمة بزاف. إذا هنا نبداو بلا بروميير كيسيون. لا بروميير كيسيون بوتي A. Alors la première question petit a, طلبوا منا résoudre dans R l'équation x carré x au carré, donc moins 3x plus 2 égale à 0. Alors pour résoudre cette équation on a بزاف طرق، بين الطرق اللي كنا شفناها في اعدادي هما نديرو فاكتوريزاسيون، ولكن حنا الطريقه اللي تنديرو بالنسبه لا ريزوليسيون دي زيكواسيون دو سكوند دوغري كنديرو دلتا، نديرو ديسكريمينون دلتا. اذا on a دلتا شحال تساوي دلتا؟ دلتا égale b au carré moins 4ac. Alors pour résoudre cette équation دلتا كنحسبو الدلتا وتنشوفو شنو هو a وشنو هو b وشنو هو c. Alors a هو الكويفيسيون ديال x au carré، شحال الكويفيسيون ديال x au carré هنا؟ هو 1. b هو الكويفيسيون ديال x، شحال الكويفيسيون ديال x هنا؟ هو moins 3. c هو العدد الاخر اللي هو 2. دونك عندنا a و b و c، غنعوض نحسب الدلتا نشوفو شحال. دونك moins 3 au carré moins 4a. A هي 1 C هي 2، دونك عطينا 9 moins 8 إيكال 1. هنا خاصني نشوف واش دلتا ستريكتومون بوزيتيف ولا تيساوي 0 ولا نيجاتيف. الوغ سا ديبون. إلا لقيت الدلتا نيجاتيف كيكون ليكواسيون ما عندهاش حل، كنكتب S إيكال لونسومبل فيد، ça veut dire l'ensemble des solutions est vide. Si delta supérieur strict 0, alors l'équation admet deux solutions distinctes. Si delta égale 0, alors l'équation admet une seule solution, moins b sur 2a. Donc, dans ce cas, delta supérieur strict 0, donc l'équation admet deux solutions distinctes. L'équation admet deux solutions distinctes. شكون هما؟ x1 égale moins b plus racine delta plus 2 sur 2a, c'est-à-dire ça نحفظوها. Et x2 شنو هي la deuxième solution؟ هي moins b moins racine delta sur 2a. Alors فاش تكون عندنا delta supérieur à 1 كتكون l'équation عندها deux solutions اللي هما هادو، وكنعوضو باش نلقى هاد لي سوليسيون هادو. moins b شحال b؟ b هي moins 3، alors moins 3 plus racine delta est égal à 1 sur 2a 2 fois a égale à 1. حسبنا هادي بكالكيلاتريس ولا الدماغ ديالنا غنلقاوها هي 2. x2 deuxième solution donc moins 3 moins racine delta égale à 1. delta حسبناها هنا لقيناها 1، فقط هنا عوضنا باش نلقاو الحلول. اذا هنا غتعطينا sur 2 fois 1، هنا غتعطينا هي 1. يعني شنو هو لي سوليسيون؟ دونك S l'ensemble des solutions هي S هي فيها دو سوليسيون، فيها 1 و 2. شنو معنى هادشي؟ معنى هادشي ليكواسيون ادميت دو سوليسيون، جوج الاعداد الا عوضتهم هنا غيعطوني 0، هما 1 و 2. نعاودو نفيريفيو نشوفو، ولكن هادشي غير مطابقه من بيه، غير الا بغيتي تاكد انت واش غلطتي ولا ما غلطتيش. الوغ لا عوضتي ب 1 او كاري هي 1، ناقص 3 في 1 هي ناقص 3، 1 ناقص 3 هي ناقص 2 زائد 2 هي صفر. سي بون. الوغ سوليسيون دو ليكواسيون. لا عوضتي ب 2 هنا 2 au carré il y a 4, moins 3 fois 2 il y a moins 6, 4 moins 6 égale moins 2, plus 2 égale 0. Donc les deux jaunes sont vraiment des solutions de l'équation précédente. Alors la deuxième question petit b, دابا سالينا في السؤال الاول لقينا الحلول، درناها الطريقه ديال الدلتا، حسبنا الدلتا وشفنا شنو كاين ولقينا لي سوليسيون. فاش تكون دلتا سوبيريور ستريكت 0 كاينين دو سوليسيون، فاش كتكون نيجاتيف ما كاينش سوليسيون، فاش كتكون 0 كاينه اون سول سوليسيون. نرجعوا للكور ونشوفوا شنو كاين. اذا deuxième question petit b, déduire. On déduit les solutions de l'équation. On déduit les solutions de l'équation x أس 4 ناقص 3 x au carré زائد 2 égale 0. هنا qu'est-ce que vous remarquez? La question déduire, ça veut dire on déduit à partir de la question précédente. Alors dans la question précédente on a trouvé que les solutions sont 1 et 2. Alors on a résolu l'équation x carré moins 3x plus 2 égale 0.
Donc maintenant, on se demande de déterminer les solutions de cette équation x4 moins 3x carré plus 2 égale 0. لاحظوا la remarque entre l'équation هذه والإيكواسيون هذه. شنو هو الفرق بيناتهم؟ شنو هي الملاحظة اللي كاينة الفرق بيناتهم؟ هنا كاينة x أس 4، هنا كاينة x أو كاري، هنا كاينة x أو كاري، هنا كاينة x، هنا كاين 2. دونك تتشبه ليها صوف كاين هنا واحد بوتيت ديفيرونس، هنا x أس 4 وهنا x أو كاري، يعني بلاص x هنا عندك x أو كاري، بلاص x تما هنا عندك x أو كاري. هنا هاد لي زيكواسيون هادو تنديرهم فيهم واحد المسألة تتسمى لو شونجمون دو فاريابل. هذا تتسمى لو شونجمون دو فاريابل. شنو هو لو شونجمون دو فاريابل؟ يعني اولا دو لانكوني. دونك شنو هو لو شونجمون دو لانكوني؟ بالعربية هو التغيير المجهول اولا التغيير المتغير. دونك كنقولو اون بوز، كنكتبو اون بوز دي ايكال شنو غندير؟ هاد ليكواسيون هادي باش نرجعها هي هادي، هاد ليكواسيون ممكن ترجع هي هادي par un petit changement de variable. On pose هذه هي t. هي x au carré. t égale x au carré. Alors, si je note cette équation par e, alors e devient, شنو غتولي؟ e غادي تولي e devient t. إلا كان t هو x au carré, donc هادي équivaut. إلا رفعتي أس 2 زدتي رفعتي أس 2 عطيك أس 4، يعني تي أو كاري غتكون هي أس 4. إلا كان تي هو إكس أو كاري، إلا كان هذا هو تي، هذا غيكون تي أس 2. إلا رفعتينا أس 2 تي أس 2، رفعتينا أس 2 غتلقى أس 4. يعني دابا هاد ليكواسيون هادي شنو غتولي؟ غتولي تي أو كاري موان 3 تي بلس 2 إيكال 0. دونك on revient à l'équation précédente. Donc لاحظوا شوفوا la différence entre l'équation هادي t au carré moins 3t plus 2 وهنا x au carré moins 3x plus 2 نفس ليكواسيون. الفرق بيناتهم غير المجهول. قلنا المجهول ما كيلعبش، ماشي شي، ما عندوش شي دور، نسميه تي ولا x ولا y اللي بغيت نسميه. دونك هاد ليكواسيون هادي هي الاولى. غنقول et d'après petit a d'après 1a on a t يا اما كاينين دو سوليسيون، يا اما يكون هو واحد يا اما يكون جوج، و t égale 2. دونك d'après la question précédente لاحظوا هنا حيت عندنا ليكواسيون هادي هي هادي ملي درنا شونجمون فاريابل جاو بحال بحال. هنا تي او كاري موان 3 تي بلس 2، هنا اكس او كاري موان 3 اكس بلس 2 بحال بحال ايكال 0. هنا تي او كاري موان 3 تي بلس 2. دونك هنا كنا لقينا اكس دو فالور يا اما واحد يا اما جوج، يعني اكس ايكال 1 او اكس ايكال 2، ولا كنكتبو اكس واحد و اكس جوج. هنا دونك نكتبو تي 1 تي 2 ولا نكتبو تي ايكال 1 او تي ايكال 2. ولكن واش حلينا ليكواسيون؟ حنا ليكواسيون هادي رجعناها هكا وخدمنا هكا، لقينا تي هو 1 و تي ايكال 2. واش حلينا ليكواسيون؟ نو. علاش نو؟ لان حنا اون سو دوموند دو ديتيرميني اكس ماشي تي. حنا ما نطلبوش منا نحددو هاد تي، خصنا نحددو اكس. يعني كيقول لك ريزود ليكواسيون ريزود هاد ليكواسيون خاصك تلقى لي فالور ديال اكس. دابا هنا كتعوض هاد تي عاد كترجع تعوض ديك تي بديك شونجمون فاريابل اللي درتي. دونك تي غنعوضوها باكس او كاري بديك لا فالور اللي درتي في الاول. اكس او كاري غتكون هي 1 و اكس او كاري غتكون هي 2. دونك رجعنا درنا لو شونجمون دو فاريابل بحال تي درنا شونجمون فاريابل غير باش نحلو ليكواسيون. صافي حلينا ليكواسيون لقينا تي عاوتاني كنرجعو نعوضوها باكس او كاري باش نلقاو اكس، حيت حنا مطلوب منا اكس ما مطلوبش منا y، ما مطلوبش منا تي. دابا كيفاش ندير نلقى اكس؟ الا كان اكس او كاري هو 1 و اكس او كاري ايكال 2 ولا اكس او كاري ايكال موان ايكال 2، كيفاش كنديرو نلقاو اكس؟ هنا ديكواسيون هادي معروفين، دونك معروفين من الاعدادي. كنديرو اكس يا اما ايكال 1 و هادي عطينا جوج و اكس ايكال موان غاسين دو 1. حتى هادي عطينا يا اما اكس ايكال غاسين دو 2 و x égale moins racine de 2. alors فإما هذه القاعدة معروفة، فاش يكون عندنا x au carré égale a و a بوزيتيف كنقولو يا إما x égale racine de a و x égale moins racine de a. alors فيها دو سوليسيون. دونك داكشي اللي درنا هنا، ودابا نكونو لقينا لي سوليسيون. دونك شنو هما لي سوليسيون اللي لقينا؟ حنا لقينا x égale racine de 2 اللي هي racine de 1 اللي هي 1 و x égale moins racine de 1 اللي هي moins 1 و هادو غيبقاو كيما هما x égale racine de 2 و x égale moins racine de 2. donc l'équation عندها 4 solutions. l'équation admet l'équation عندها 4 ديال لي سوليسيون، عندها هادو كلهم الا عاودتيهم هنا غتلقى 0 في الاخر. admet 4 solutions. شكون هما هاد لي سوليسيون؟ 4 سوليسيون. ونكتبو اس ونكتبو لونسومبل دي سوليسيون. فيها 4، فيها موان 1، فيها 1، فيها راسين دو 2 اولا موان راسين دو 2، فيها راسين دو 2. دونك عندنا on a trouvé 4 solutions. دونك هكا تنديرو
هكا تنديرو باش كنبغيو نلقاو لي سوليسيون ديال ليكواسيون بحال هكا اللي كيكون فيهم لو شونجمون دو فاريابل. مزيان، دونك عاودو هاد ليكزومبل هذا مزيان معايا، اللي مفهمش يعاود لا فيديو باش يفهم هاد السؤال هذا مزيان. لا دوزيام كيسيون حتى هنا عندنا ربما نبغيو ان شونجمون دو فاريابل ولا نديرو دي جونكسيون دي كا كيما سبق لينا درنا. الوغ هاد ليكواسيون هادي 2x au carré plus racine الفالور ابسولو ديال x moins 3 égale 0. الوغ بوغ ريزودر سيت ايكواسيون لاحظوا هادي تتشبه ديك لي زيكواسيون اللي كنعرفو دو سكوند دوغري. الفرق اللي كاين هو كاين هاد لا فالور ابسولو. الوغ ممكن حتى هنا نديرو اون بوز، نحيدو هادي اون بوز. الفالور ابسولو ديال x هي t ايكيفو الى رفعتي او كاري باش تلقى x او كاري، الى رفعتي او كاري هي x او كاري هي t او كاري. إلا كان الفالور ابسولو x هو t دونك x او كاري غتكون هي t او كاري، حيت ملي ترفع او كاري الفالور ابسولو x او كاري، ملي كترفع او كاري راه هي x او كاري، الفالور ابسولو x او كاري راه هي x او كاري. يعني هادي شحال رفعت، إلا كان الفالور ابسولو x هي t، إلا رفعتي هنا او كاري هنا او كاري غيبقى الفالور ابسولو x او كاري تساوي t او كاري. équivaut ولا équivaut encore une autre fois x au carré égale t au carré. Donc l'équation devient, je note par E2. Donc E2 devient l'équation similaire E2. E2 devient شنو غتولي؟ غادي تولي هنا 2t au carré plus t moins 3 égale 0. alors غتولي هادشي هذا. دونك ونديرو الدلتا باش نخدمو هادي. دونك رجعنا للإيكواسيون دو سكوند دوغري، نديرو الدلتا. دلتا هي بي او كاري موان 4 AC دائما. شنو هي A هي 2. شنو هي بي هو كويفيسيون دو تي هو 1. شنو هو سي هو العدد الاخر اللي هو موان 3. شنو غادي يكون دلتا هنا؟ غادي يكون 1 او كاري موان 4 AC A 2 C موان 3. الوغ فينالمون ايكال 13. الا حسبنا هادشي هذا غادي نلقاو ايكال 13. احنا حسبنا alors احنا حسبنا الدلتا لقينا ستريكتومون بوزيتيف. دونك ليكواسيون ادميت دو سوليسيون. دونك نديرو تي يا اما تي غيكون كاينين دو فالور، سوا غتكون تي هي موان بي موان راسين دلتا سور 2 ا، و تي لا دوزيام فالور يا اما كنكتبو تي 1 تي 2 يا اما كنكتبو. علاش درت تي؟ حيت الكوني ديالنا هنا هو تي موان بي بلس راسين دلتا سور 2 ا. هنا ماشي مشكل نقلب هذه الرجعيه الاولى ولا هذه الثانيه، ماشي مشكل، لوغ ني با امبورطون هنا. moins b هي moins 1 et b هي 1 donc moins b هي moins 1 moins racine delta هي 13 على 2 fois a هي 2 donc عطينا moins 1 moins racine de 13 sur 4. هادشي كامل على 4 هو الموان فوق الكسر، الموان فوق الكسر. و t égale moins b هي moins 1 plus racine de 13 sur 2 fois 2 ou t égale moins 1 plus racine de 13 sur 4. Donc on a trouvé deux solutions. ولكن حتى هنا ما لقيناش، لقينا دو سوليسيون ولكن حنا لقينا تي. وشنو باغيين حنا في الاول؟ قال لك غيزود هاد ليكواسيون هادي، غيزود ليكواسيون اللي فيها الفالور ابسوليو، فيها 2x au carré plus valeur plus moins 3 plus valeur هنا plus valeur absolue x moins 3 égale 0. طلبوا لنا هاد ليكواسيون هادي. حنا شنو لقينا؟ حنا لقينا تي. ملي كنديرو هاد الشونجمون فاريابل دائما كنرجعو لداكشي اللي درنا في الاول ونعوضو هاد تي بلا فالور ديالها. دونك فالور ابسولو دو اكس سوا غتكون هي هادي، بحال عوضت هاد تي بالفالور ابسولو ديالها، حيت هادي هي تي. عوضت تي بالفالور ابسولو دو اكس، ها هي الفالور ديالها اللي هي فالور ابسولو ديال اكس. هاد تي هادي حتى كتلقاها عاد كترجع لها الشونجمون فاريابل اللي درتي هنا، فالور ابسولو دو اكس نعوضها هي بالتي. شنو عطينا؟ عطينا فالور ابسولو دو اكس سوا تساوي موان 1 موان راسين دو 13 سور 4 ou valeur absolue x égale moins 1 plus racine de 13 sur 4. هذه بطبيعة الحال impossible. علاش impossible؟ حيت كنعرفو لا فالور ابسولي عمرها ما تكون نيجاتيف. هاد العدد راه نيجاتيف، موان 1 نيجاتيف موان راسين دو 13 نيجاتيف سور 4 غيبقى نيجاتيف، هاد العدد كامل نيجاتيف، ميمكنش يساوي الفالور ابسولي ديالك، كار فالور ابسولي x توجور بوزيتيف. هنا دونك يبقى لنا غير هادي، ملي كيكون هادي راه بوزيتيف عندي الحق. الوغ دونك شنو غيكون؟ دونك الفالور ابسولو اكس بقات لنا غير هادي، هادي ما مقبولاش، بقات لنا غير هادي، بقات لنا موان 1 بلس راسين دو 13 سور 4. هنا موان 1 بلس راسين دو 13 سور 4 خاصنا نلقاو اكس. كيفاش كنديرو نحيدو لا فالور ابسولو؟ رجعتو معايا للدرس ديال لوغ دون ار.
فاش كيكون عندك لا فالور ابسولي اكس ايكال واحد ا بوزيتيف هادشي درناه وكتبغي تحيد هاد لا فالور ابسولي كدير يا اما كدير ا يا اما موان ا يعني نحيدو الفالور ابسولي هنا يا اما نقولو اكس هي ديك لا فالور نفسها يا اما كنديرو ليها موان و اكس ايكال موان ديك لا فالور حيت هنا موان راسين دو 13 سور 4 دونك هادي عطينا 1 موان راسين دو 13 سور 4 و هادي موان راسين موان 1 موان بلس راسين دو 13 سور 4 دونك اس هي هادي حنا لقينا لونسومبل دي سوليسيون فيها موان 1 بلس راسين دو 13 سور 4 و 1 موان راسين دو 13 سور 4 حنا لقينا لي دو سوليسيون. الا عقلتو معايا فاش كنا هكا فالوراسيون اكس ايكالا مثلا 3 كنا كنديرو بحال هكا كنقولو اكس يا اما كيساوي 3 و اكس ايكال موان 3 وفعلا علاش لان هادو جوج اعداد اللي الفالوراسيون ديالهم هي 3 الا عقلتو معايا الفالوراسيون الا كان عندك بوزيتيف كيبقى هو نفسو الا كان نيجاتيف كيرجع بوزيتيف يعني بحال مثلا الفالوراسيون 3 الا كان اكس هو 3 الفالوراسيون 3 تاك هي 3 كان اكس ايكال موان 3 الفالوراسيون ابسولي ديال موان 3 تاك هي 3 يعني شنو هو لي سوليسيون ديال ليكواسيون هما هادو بجوج هادشي كنا كنديرو في لوردر دونك فيما كيكون فالوراسيون اكس ايكال بحال ا بوزيتيف بحال دابا هنا فالوراسيون اكس ايكال هادشي العدد هذا كامل وهذا العدد بوزيتيف اذا غندير يا اما اكس كيساوي لا فالور نفسها ها هي يا اما اكس كيساوي موان داك لا فالور دونك لقينا دو سوليسيون الوغ اون تروفي دو سوليسيون. بالنسبه لا كيسيون اللي من بعد بالنسبه لا كيسيون اللي من بعد شنو عندنا Alors la troisième question, elle est discutée selon le paramètre m, les solutions de l'équation mx au carré plus 3x plus 1 égale à 0. Cette équation, شنو غادي نديرو Donc cette équation هادي باش ما نطولش عليكم عافاكم فكروا في هذا السؤال هذا mx au carré plus 3x plus 1 شوفوا كيفاش غديروا هنا باش نشرح لكم السؤال ونصحوا معكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. هنا ايكواسيون كتبان لكم دو سكوند دوغري ولكن واش فريمون دو سكوند دوغري فيها واحد بارامتر درنا لي زيكواسيون دو بروميي دوغري فيهم بارامتر اللي ما شافهمش يعاود يشوفهم بروميي دوغري باش تفهم هذيك خدم هذوك قبل ما تخدم هذه. الوغ لو بارامتر اون جينيرال كيتحكم لينا في لي سوليسيون ديال ليكواسيون كيتحكم لينا في ليكواسيون داكشي كيتسمى ام لو بارامتر ريال ام سا فو دير ان ريال هو واحد العدد ما معروفش ولكن كيتحكم في لي سوليسيون يعني اكس خصنا نلقاوها اون فونكسيون داك ام بدلاله ام يعني على حساب ام الا كان ام دونك غادي يكون عندنا واحد دي جونكسيون دي كا غادي يكون عندنا واحد دي كا الوغ pour واحد certain m غادي نلقاو لي solution pour un autre m ما غاديش نلقاو لي solution دونك ça dépend de m ديك m هو اللي كيتحكم لينا في لي solution. حنا جينيرالمون شنو خاصنا نديرو خاصنا نشوفو هاد ليكواسيون هادي واش بعدا دو سكوند دوغري ولا بروميي دوغري. الوغ هنا كما كتلاحظوا عندكم m x au carré plus 3x plus 1 خاصك تشوف هاد m بعدا واش كيساوي 0 ولا ما كيساوي 0 هادي الاولى. الا كان m ايكال 0 دونك ما يبقاش هادي غتولي غير بروميي دوغري دونك ما يمكنش دير دلتا غتخدم غير عادي. وإلا كان ام ديفيرون دو زيرو عاد غادي دير دلتا وفاش غدير دلتا غتلقى دلتا اون فونكسيون دو ام ودونك خاصك تعرف واش دلتا بوزيتيف ولا نيجاتيف وتما ضروري عاوتاني غدير واحد لا ديجونكسيون دي كا. دونك هادي شي شويه فيها شي شويه الخدمه فكروا فيها خدموا حاولوا تخدموها انا ننصحها وندير لكم فيديو الجاي ان شاء الله. الوغ ميرسي دو فوتر اتونسيون نتلاقاو المره الجايه ان شاء الله.